اليوم مشوارنا على إيطاليا وال Tuscan chicken الإيطالية. على شرايح الدجاج الرقيقة بنزل بهارات وبنقلبهم كتير منيح مع بعض، وبغلفهم بالنايلون وساعتين على البراد. وبالطحين اللي فيه نفس بهارات الدجاج بغمسهم على الجهتين، وعلى نار عالية بمقلاية فيها زبدة وشوية زيت بقليهم كل جهة لمدة 4-5 دقايق لحتى يتحمروا عندي ويصيروا بهاللون هذا، وهيك لتخلص عندي الكمية. بنفس المقلاية بضيف شوية زبدة وزيت وبنزل الفطر، بصل الجوانح، الثوم المهروس، وفليفلة حمرا شرايح، والبندورة الكرزية وهي أصل الأكلة بالبندورة المجففة، بهارات نفس تتبيلة بهارات الدجاج، كاسة مي ومكعبين مرق، ومنضيف عليهم الكريمة والسبانخ. منقلب ومنرجع عليهم سطورة الدجاج ومنتركهم يغلوا مع بعضهم ليتسبكوا وياخدوا من نكهات بعض. وال touch الأخير جبنة بارميزان. قدمت جنبها رز، فيكن تقدموا جنبها باستا، كتير طيبة، كتير رح تعجبكن، جربوها، سهلة وسريعة ومكوناتها من موجودات البيت. وصحة وهنا على قلوبكن. وبس والله.